غضبك يا ربي لا توبخني، وفي سخطك لا تؤدبني، ارحمني يا ربي فلا قوة لي، واشفني يا ربي فإن عظامي قد تزعزعت، ونفسي اضطربت كثيرا، وأنت يا ربي فإلى متى؟ ولأجل رحمتك خلصني، فإنه ليس في الموت من يذكرك، ومن في مثوى الأموات يحمدك. قد تعبت من تنهدي، في كل ليلة أروي سريري، وبدموعي أبلل فراشي، أكل الغم عيني، وهرمت بين جميع مضايقي. إليكم عني يا جميع فعلة الآثام، فإن الرب سمع صوت بكائي، سمع الرب تضرعي، الرب يتقبل صلاتي، فليخزى جميع أعدائي ويضطربوا، وليتراجعوا بغتة في خزيهم.